الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يا إخوان، انظروا إلى هذا الفيديو العجيب. انظروا إلى تدافع الموجات كيف أنها تذهب باتجاه الشمس. بالله عليكم يا إخوان، هل هذه مياه أم هذا دخان أم هذا سراب؟ السراب لا يأتي هكذا، لأن هناك من الناس يقول أن هذا سراب وليست مياه حقيقية، بل أن هناك من المسطحين أيضا يقولون هذا سراب وليست مياه. ما تعرفون مسطح ولا هو كروي ولا هو كروي لكن في نفس الوقت جاحد للحق. الله أعلى وأعلم. يقول الله عز وجل: وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. يا إخوان، سخر لنا ما في السماوات. ما هو الذي في السماوات؟ من مياه ورياح، والله أعلى وأعلم. انظروا إلى هذه التموجات في النجوم، ترى هناك أمواج. الأمواج تأتي بفعل الرياح. لاحظوا لحركة الموج لا يتحرك بشكل دائم بل يتوقف وبعدها يأتي. هذا إن يدل على أن هذه الحركة لا تأتي بسبب التدفق بل تأتي بسبب الرياح. إن كانت حركة النجوم تأتي بسبب تدفق المياه أو ما شابه، فسترى حركة المياه على النجوم مستمرة بشكل دائم، ولكن أحيانا يأتي موج على النجوم وأحيانا يتوقف كما هو ظاهر في هذه الصورة. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه، أي سخر لكم ما في السماوات من مياه وجبال من برد، كما قال الله تعالى: وينزل لكم من السماء من جبال فيها من برد. سخر لكم ما في السماوات من شمس ومن قمر ومن نجوم ومن رياح، والله أعلى وأعلم كما ذكر في الكتاب المقدس. فالسماوات مسخرة لنا نحن البشر، وليس أننا نجري في مجرى درب التبانة في فضاء لا نعلم إلى أين نتجه، كما يقول علم الفلك الشيطاني. الانفجار العظيم نتج منه هذا الكون، وإلى الآن هذه النجوم وهذه الكواكب وهذه الأرض ما هي إلا مخلفات للانفجار العظيم. بينما يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد خلقنا السماوات والأرض في 6 أيام. انظروا إلى ترتيب الخالق، خلق الأرض والجبال في 4 أيام وبعدها خلق السماوات في يومين. بينما العلم الحديث الذي يدافعون عنه هؤلاء يقول بأن الانفجار العظيم نتج بصدفة، وهذا الكون نتيجة فوضى أتت من انفجار، وهذا مخالف لما قاله الله جل جلاله: ونزلنا من السماء ماء وأنزل من السماء ماء ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر. انظروا يا إخوان، أعيننا لا تتعارض مع ما يقوله القرآن، ولكن أعيننا تتعارض مع ما يقوله البشر. والغريب أن هناك من البشر عندما يسمع التفسيرات العلمية في الغالب هو لا يفهمها، ولكن أهم شيء أن سمع تفسير علمي عشان ما يقولون أنه جاهل. وعلى فكرة يا إخوان، هذا التصوير مسرع، فلهذا نرى هذه التموجات أو تدافع هذه الموجات بسرعة. هذا من بديع خلق الله. السماء بها ماء، ولكن البشر لا يستوعب، لأن الملحدين عطلوا العقول وسيطروا على البشر، ولكن تركوا رب البشر وأصبحنا كالملحدين نؤمن فقط بالأشياء المحسوسة. كلمني علميا. الكثير منكم يسمع هذه العبارة: كلمني علميا. كيف أكلمك بشيء علمي وهو لا يوجد عليه تجربة؟ أنا أستطيع أن آتي بكلام إنشائي من مخيلتي وأجعله يبدو منطقيا وجميلا ويتقبله العقل، ولكن يمكن أن يكون بعيد البعد عن الواقع. يقول الله عز وجل في سورة الحديد: له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. هذه الأمور الغيبية ترجع إلى الله. ما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين. أما الكلام العلمي إذا شيء محسوس بين أيدينا وإن كان عليه تجارب هنا نتكلم علميا. طيب يا محمد، إنهم ذهبوا إلى الفضاء وهذا دليل حسي تجريبي. انظر إلى الفيديوهات هذه كيف أن هناك أغلاط فادحة تفضحهم وأنهم كانوا في استديو وليسوا بالفضاء. سأضع الروابط بالوصف. هذا وصلوا على أشرف الخلق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة
ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي قيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى